السلام عليكم. اليوم نكملو la formation تاعنا اللي بديناها بعنوان تخطيط، متابعة وتقييم مشروع بواسطة المنهجيات القائمة على التغيير. بالفرنساوية planifier, suivre et évaluer un projet à l'aide des méthodologies orientées changement. اليوم نديرو الحلقة السادسة بعنوان النشاطات، les activités. Voilà. Donc حنا كي يكون عندنا مشروع، هدرناها في الحلقات السابقة باللي كي عندنا رؤية على المستوى البعيد، على المدى البعيد، وهاد الرؤية باش نوصلوا لها يليق نديرو des changements préalables، يعني تغييرات أولية كما كتشوفوا هنا في هاد le schéma. يعني كاين مجموعة من التغييرات الأولية اللي تعاوننا باش نوصلوا نديرو التغيير النهائي اللي هو المقصود، اللي هو الرؤية. Voilà، تغييرات أولية. هنا c'est التغيير النهائي اللي رانا قاصدين نوصلوا له. بصح باش نديرو هاد التغيير، زعما باش نحققو هاد التغييرات، يليق لنا تدخل من عندنا. هذا التدخل كيفاش الشكل تاعه؟ هي من خلال نشاطات. حنا نديرو نشاطات، voilà، des activités. Voilà، هاد النشاطات غادي نهضرو عليهم اليوم بتوسع أكبر. Voilà، في الأولى نبداو نطرحو ثلاث أسئلة. Comment faire pour atteindre les changements visés؟ يعني كيفاش نديرو باش نوصلو للتغييرات المقصودة، كيفاش نديرو باش نوصلو للتغييرات المقصودة. Voilà، هذا السؤال الأول. Comment، والسؤال الثاني، comment notre intervention peut influer et contribuer au changement؟ بالمعنى كيفاش التدخل تاعنا يقدر يأثر ولا يساهم في هذه التغييرات. كتبوها منا، كيفاش التدخل نتاعنا يقدر يأثر ولا يساهم في هذه التغييرات. Voilà. والسؤال الثالث، quelles activités déjà prévues ou à prévoir؟ واش هما هاد النشاطات اللي رانا متوقعينهم ولا لازم نتوقعوهم؟ Voilà، واش هما النشاطات اللي رانا متوقعينهم ولا لازم نكتبها هنا نتوقعوهم. يعني هذا السؤال الأول، هذا السؤال الزوج، وهذا السؤال الثالث. الأول كيفاش نديرو باش نوصلو للتغييرات المقصودة. السؤال الزوج كيفاش التدخل نتاعنا يقدر يأثر ولا يساهم في هذه التغييرات. السؤال الثالث واش هما النشاطات اللي رانا متوقعينهم، يعني أصلا رانا متوقعينهم ولا لازم نتوقعهم في المستقبل. هنا نتوسعو تانيك عاود في أربع نقاط رئيسية. أولا préciser sur quoi l'intervention développement va porter. يعني لازم نحدو التدخل تاعنا التنموي واش غادي يخدم عليه، شنو هو الموضوع اللي غادي يخدم عليه التوجه التطويري نتاعنا. Alors sur quoi veut ou peut-on travailler؟ واش هاد الصوالح اللي نقدرو، اللي رانا باغيين ولا اللي نقدرو نخدمو عليهم. مثلا كمثال sur quel changement préalable va-t-on pouvoir influer de façon significative؟ نطرحو سؤال ثاني، واش هما هاد التغييرات الأولية اللي نقدرو نأثرو فيهم بصفة معتبرة. Avec qui veut peut-on travailler؟ Avec quels acteurs va-t-on travailler directement؟ هنا نسألو مع من رانا باغيين نخدمو ومع من نقدرو نخدمو. يعني شكون هما هاد المتعاملين اللي غادي نخدمو معاهم مباشرة. عندك نطرحو تساؤل واحد آخر: est-on légitime, compétent, disponible pour influer sur ces changements ou sur ces acteurs؟ يعني هل لدينا شرعية وهل لدينا الكفاءات ولا يعني est-ce qu'on est disponible، ولا رانا كي نقولو حاضرين باش نأثرو في هاد التغييرات ولا على هاد المتعاملين. ثاني تساؤل واحد آخر: avec qui devra-t-on s'associer pour influer sur les changements essentiels mais hors de portée؟ شكون هما اللي يليق نتشاركو معاهم باش نأثرو في التغييرات الأساسية بصح اللي راهم بعاد علينا، يعني يليق لنا شركاء نخدمو معاهم عاد باش نقدرو نوصلو هادوك التغييرات الرئيسية اللي رانا قاصدينهم. Voilà، هنا هادو التساؤلات يليق نطرحوهم تاني كي نكونو دايرين النشاطات تاعنا. نروحو للوجهة الثانية: formuler les objectifs à atteindre، يعني لازم صياغة الأهداف المقصودة، صياغة الأهداف المقصودة. Alors, chacun des changements préalables sur lesquels on veut influer peut être formulé à la manière d'un objectif à atteindre. يعني كل وحدة من التغييرات الأولية اللي رانا باغيين نأثرو فيها نقدرو نديروها في شكل، يعني يمكننا صياغتها في شكل هدف مقصود، يعني لازم نوصلو له. Si besoin, on pourra regrouper les changements préalables en paquet homogène. ولا كانوا عندنا بزاف التغييرات أولية نقدرو نلموهم يعني على حسب مجموعات متناسقة. و chaque paquet pouvant alors être traduit en objectif. وكل حزمة من هذوك الأهداف، يعني من هذوك التغييرات الأولية، نقدرو نديروها في شكل هدف. On veillera à être plus spécifique sur les critères de temps, de localisation et d'acteurs cibles. وهنايا في هذه العملية لازم نكونوا واضحين دقيقين فيما يخص الوقت، المكان والجمهور المقصود، يعني المتعامل المقصود. يعني لازم نبينو وين يبدا النشاط، وين يكمل، وين يكون هذا النشاط، وشكون هما هاد les acteurs المتعاملين اللي رانا قاصدين نأثرو فيهم. Voilà. الجانب الثالث: définir des stratégies pour atteindre chacun des objectifs formulés. يعني لازم صياغة استراتيجيات للوصول إلى كل من الأهداف التي تمت صياغتها، يعني تحديد الاستراتيجيات للوصول لكل من الأهداف التي تمت صياغتها. Voilà. Pour chaque objectif, identifier les grands types d'activités qui sera nécessaire d'entreprendre. يعني لكل هدف لازم نفرزو يعني الأنواع الهامة ولا الأساسية ولا الرئيسية تاع النشاطات اللي ضروري نديروها. مثلا تقدر تكون stratégie de formation، يعني استراتيجية تكوين، استراتيجية مرافعة، استراتيجية معاونة تقنية، de fourniture de services، يعني تقديم خدمات، إلى آخره. الجانب الرابع: définir une programmation d'activités à mener à court terme. يعني بالمعنى كيما رانا نخدمو في ال long terme، تكون عندنا نشاطات يعني في المدى القصير، يعني تحديد برمجة لنشاطات نقوم بها على المدى القصير. Voilà. Sur la base de cette stratégie de long terme, programmer les activités à mener à court terme pour le semestre ou l'année qui vient dans une logique itérative. يعني على أساس الاستراتيجية طويلة المدى. لازم نديرو برمجة تاع النشاطات لازم نديروهم على المدى القصير، يعني pour le semestre سداسي، يعني 6 شهور ولا العام. وهذه بمنطق يعني تكراري، une logique itérative، يعني كل 6 شهور نعاودو نديرو، كل 6 شهور نعاودو نديرو حتى نوصلو للهدف تاعنا النهائي. On retombe là sur les outils classiques de gestion de programme, chronogramme et plan d'action. وهنا لازم نستعمل الأدوات التقليدية في تسيير المشاريع، مثلا chronogramme، c'est برنامج زمني للنشاطات، et plan d'action، يعني مخطط عمل. Au terme de la période 6 mois 1 an، يعني بعد ما تفوت الفترة تاع 6 شهور ولا عام ولا أكثر، لازمنا نقومو ب suivi et évaluation، يعني متابعة وتقييم، متابعة وتقييم، مما يسمح بإنجاز برمجة جديدة ذات مدى قصير. يعني كي نديرو ال programmation الأولى، البرمجة الأولى تاع نشاطات قصيرة المدى، نديرو suivi et évaluation، نعاودو نديرو برمجة جديدة قصيرة المدى ونستفادو من الدروس ومن الغلطات تاع المرحلة الأولى. Toujours avec la perspective de long terme dégagée au point précédent. يعني دائما باش نوصلو تانيك للهدف بعيد المدى، voilà، اللي حددناه من قبل. Déjà, dans le cas d'une intervention déjà en cours، في حالة يعني كاين تدخل راه صاري دروك. L'intervention telle que planifiée initialement est-elle suffisante pour espérer influencer significativement sur le changement espéré؟ يعني إلا كانت كاينة دروك عندنا تدخل ومبرمج يعني من قبل، هل هذا التدخل يعني هو كافي باش يأثر بشكل معتبر في التغيير المقصود؟ لكن الجواب بلا، peut-on étendre le champ d'intervention؟ هل يمكننا يعني توسيع مجال التدخل؟ يعني بعبارة أخرى يمكن نقدروا نزيدوا يعني أهداف واحدة أخرى للتدخل نتاعنا. En particulier, y a-t-il des acteurs avec lesquels l'intervention se doit d'interagir alors que ce n'était pas prévu initialement؟ ممكن بالك في الأول ما كناش متوقعين متعاونين نخدموا معاهم، دروك يا درا بانوا زعما متعاونين واحد اخرين اللي التدخل تاعنا زعما يليق ياخذهم بعين الاعتبار ويتعامل معاهم. Alors, est-on compétent et ou légitime؟ Alors, compétent هي كفاءة، légitime يعني هل عندنا شرعية، مثلا شرعية أخلاقية وشرعية تانيك اجتماعية. مثلا نقولوا كيما واحد بلاوت ما غاديش تعطي لها مشروع يشرف على مشروع وين يخدم مع الناس كلشي، فهمتي، هو معروف باللي بلاوت، يعني ما تقدرش تعطيه، ما عندهاش légitimité. Légitimité sociale, c'est que هل هو قادر زعما باش يعاون في هذاك المشروع زعما. Voilà، هادو كاع c'est des questions يليق ناخدهم بعين الاعتبار، ماشي غير هكا دير مشروع ومد. Voilà. Est-on compétent et ou légitime pour intervenir sur ces nouveaux champs d'action؟ مثلا هل عندنا الكفاءات والشرعية باش ندخلوا في هاد المجالات العمل هادو جدد؟ Alors, au contraire, apparaît-il finalement préférable de réduire l'importance de certains volets de l'intervention؟ ولكن بالعكس ممكن بالك اللي نعاودو نقصو من أهمية بعض المجالات التدخل. Voilà، هادو دروك تخميمات يعني هكا اللي واحد يليق وتساؤلات يليق واحد يطرحهم كي يكون يطور في النشاطات. كما كان الحال زعما هاد النشاطات يليق ندارو en groupe، يعني جماعيا. المهم même وحدك تقدر دير زعما تقترح نشاطات، بصح الا كان كنت في جماعة ضروري يعني تشارك، تجعل يعني الأعضاء الآخرين يشاركوك في المبادرة. Voilà. وفي هذا الإطار نقترح عليكم تخدموا واحد l'outil، أداة، c'est un site internet يعطوا Trello. Voilà، تقدروا تدخلوا له في le site trello.com. راني الحلقة الماجية ندير لكم formation على هذا Trello، يعاونكم بالبزاف، يعني ينقص عليكم التعب بالبزاف ويساهم يعني يساعد بزاف المتابعة تاع النشاطات. المهم هذه هي اليوم الحلقة تاعنا السادسة، هضرنا على النشاطات. وشفتو باللي كانت موجزة مقارنة بالحلقات الأخرين، لاخاطرش الساس تاع هاد النشاطات ندار من قبل، يعني غادي تجينا ساهلة باش نديرو des activités نشاطات، وحنا عندنا هذاك ال background knowledge base، يعني هذوك المعارف اللي تلقيناهم في الحلقات السابقة. المرة الجاية نديرو تتمة الحلقة السادسة باء، يعني نديرو تتمة ونهضرو على le site، يعني نديرلكم تكوين على استعمال موقع trello.com لتسيير مشاريعكم. Voilà, merci beaucoup pour l'attention و voilà، نشكركم بالبزاف اللي تبعتو معايا، ونتلاقو في ساعة الخير إن شاء الله. على خير.